بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. المهم هنا غادي نحاولوا نكملوا بالتصحيح ديال الاكزامان ديال 2020 ديال الماط. غادي نبداو بالاكزام ديال الكومبلكس نمبر او الاعداد العقديه. وفي السؤال الاول كانت تعطينا بان هي كاين ليكويجن بي اللي هي زاد مربع ناقص جوج الكل الجذر مربع ديال جوج زائد الجذر مربع ديال 6 في الزاد زائد 16 كيلكو سوا زي كتنتمي للصي. دونك في هذا السؤال هذا كنوضعو ليه وهو انه تبين بان الدلتا كتساوي لنا ناقص 4 مضروبه في الجذر مربع ديال 6 ناقص الجذر مربع ديال جوج او كاري. دونك حنا كما كنعرفو في كل معادله من الدرجه الثانيه ان الدلتا ايتيغال ا بي او كاري ناقص 4 ا سي. دونك في هذه المعادله هذه عندنا ا هو واحد اي المعامل ديال زد او كاري، وعندنا بي هو ناقص جوج في الجذر مربع ديال جوج زائد الجذر مربع ديال 6 و سي هي 16. دونك غادي نطبقو هي الدلتا كتساوي لنا ناقص جوج في الجذر مربع ديال جوج زائد الجذر مربع ديال 6 او كاري ناقص 4 في واحد في 16. دونك هنايا شنو عندنا ناقص جوج او كاري غادي نحاول نفكها فقط، يعني ناقص جوج او كاري اللي غتولي لنا هي 4 مضروبة في الجذر مربع ديال جوج زائد الجذر مربع ديال 6 او كاري ناقص 4 في 16 اللي كتعطينا هي هذه 4. دلتا كتساوي 4 في الجذر مربع ديال جوج زائد الجذر مربع ديال 6 او كاري ناقص 4 في 16. كنشاهدو بان كاين عندنا الربعة وكاين عندنا هنايا الربعة، ممكن نعملو مباشرة بناقص 4 ولا نعملو بالربعة. دونك خلينا نعملو هنا بالربعة. الدلتا كتعطينا هي 4 في الجذر مربع ديال 6 زائد الجذر مربع ديال جوج او كاري ناقص 16. هذه كتعطينا هي دلتا كتساوي لنا 4 مضروبة، هذه هي معادلة من درجة متطابقة من الدرجة الثانية، أي أن الجذر مربع ديال جوج أو كاري زائد جوج الجذر مربع ديال جوج في الجذر مربع ديال 6 زائد الجذر مربع ديال 6 أو كاري ناقص 16 هي 4 في الجذر مربع ديال جوج أو كاري زائد جوج الجذر مربع جوج في الجذر مربع ديال 6 زائد الجذر مربع 6 أو كاري ناقص 16. دونك الدلتا إيتيغال 4، يعني الجذر مربع ديال جوج أو كاري هي جوج زائد جوج الجذر مربع ديال جوج في الجذر مربع ديال 6 زائد الجذر مربع ديال 6 أو كاري هي 6 ناقص 16. دونك الدلتا إيتيغال 4 مضروبة في الجوج الجذر مربع ديال جوج الجذر مربع ديال 6 جوج زائد 6 هي 8 ناقص 16 هي ناقص 8. دونك تعطينا هي 4 في الجذر مربع ديال جوج الجذر مربع ديال 6 ناقص 8. دونك دلتا إيتيغال هنايا عندنا دونك هي ناقص 4 في 8 ناقص جوج الجذر مربع ديال جوج الجذر مربع ديال 6. فقط قلبنا عملنا بالناقص هنايا قلبنا بالناقص. دونك وهنايا قلبنا فقط عوض أنها تكون عندنا دونك ناقص جوج الجذر مربع ديال جوج مربع 6 زائد 8 رجعناها العكس. دونك هنايا عندنا كذلك خصنا نخرجو هنا المتطابقة على شكل متطابقة عندنا من الجذر مربع ديال 6 ناقص الجذر مربع ديال جوج أو كاري، بحيث هذه أ وهذه بي، بما أننا عندنا هنايا عندنا ا بي اللي هي الجذر مربع ديال جوج الجذر مربع ديال 6 هي ا بي. دونك خصنا نخرجو منها ا و بي، بمعنى خصنا نحاولو نوجدو من هنايا الجذر مربع ديال 6 والجذر مربع ديال جوج. دونك شنو كتساوي لنا دلتا هي ناقص 4 في الجذر مربع ديال 6 أو كاري، لأن 8 غنكتبوها 6 زائد جوج ناقص جوج الجذر مربع ديال جوج الجذر مربع ديال 6 زائد الجذر مربع ديال جوج أو كاري. دونك الدلتا كتساوي ناقص 4 مضروبة في الجذر مربع ديال 6 ناقص الجذر مربع ديال جوج أو كاري اللي هي المتطابقة هامة. دونك السؤال الثاني من بعد قال لك اسيدي استنتج يعني شنو هما الحلول ديال المعادله السوليوشن اوف ذا ايكويشن اي، يعني الحلول ديال المعادله او. دونك عندنا الجينيرال يعني الفورمولا جينيرال هي كنديروها زي ايتيغال ناقص بي زائد ناقص الجذر مربع ناقص دلتا على جوج ا كيلكو سوا زاد والنتيجه كتنتمي للسي. دونك هنا غادي نجيو غنطبقو زاد واحد كتساوي لنا هي ناقص بي اللي هي كانت عندنا بي هي ناقص جوج في الجذر مربع جوج زائد مربع 6. دونك ناقص بي هي جوج في الجذر مربع جوج زائد الجذر مربع ديال 6 زائد اي في الجذر مربع ناقص الدلتا، لأن كانت الدلتا عندنا هي ناقص 4 الجذر مربع 6 ناقص الجذر مربع ديال جوج. دونك ناقص تكون لنا هي 4 في الجذر مربع ديال جوج 6 زائد ناقص مربع جوج أو كاري. دونك زاد إيتيغال دونك هنايا غادي نحسب هي جوج الجذر مربع جوج زائد جوج المربع ديال 6 زائد اي في الجذر زائد اي في جوج، يعني عندنا الجذر مربع هذه كلها هنا تولي لنا هي جوج في الجذر مربع 6 ناقص الجذر مربع جوج
للكل على جوج يعني جوج هي جوج في واحد هي جوج. دونك زاد انتيغال جوج في الجذر المربع جوج زائد الجذر المربع ديال 6 زائد الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع جوج على جوج، لأن هنايا عملت بجوج، هنايا عملنا بهاد الجوج هادي. دونك من بعد هنا غادي نختزل بهاد الجوج اللي غادي تعطينا هي زاد انتيغال الجذر المربع ديال جوج زائد الجذر المربع ديال 6 زائد في الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع جوج، وهذا هو الحل الأول. اللي لاحظتوا بأن أولا قبل ما نوصلوا لهذا الحل كانت عندنا الدلتا، هذه كملاحظة دلتا أصغر من الصفر. دونك الأعداد العقدية دلتا أصغر من الصفر كتعني بأن المعادلة لديها حلين. ومن بعد غندوزو للحل الثاني هو زاد جوج، اللي هي غيبدا باش تكون هنايا عندنا نعوضو فقط زائد الناقص، كانت عندنا هي ناقص بي ناقص إي بجذر مربع ناقص دلتا على جوج دونك كتعطينا زاد جوج هي جوج في الجذر المربع ديال جوج زائد الجذر المربع ديال 6 ناقص إي في الجذر المربع ديال 4 في الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع كاري. كذلك هنايا غادي نحيدو هاد الجذر المربع هادي كاملة، غادي تولي لي هي هنايا هي جوج في الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع جوج. دونك زاد جوج يتقال جوج في الجذر المربع جوج زائد المربع 6 ناقص إي في الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع جوج على جوج. دونك ومن بعد هنايا غادي نختزلو بهاد الجوج هادي، غادي تعطينا هي زيد جوج اللي هي الجذر المربع جوج زائد الجذر المربع 6 ناقص إي في الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع جوج. دونك نلاحظو بأن زاد وزاد جوج هما مرافقين فقط، يختلفون عن الناقص، هنا عندنا الزائد. دونك الحل غادي يكون هو دونك الحل هو اس اللي غادي معكوفتين اللي هو كيلكوس زاد كينتمي للسي كيلكوس زاد كينتمي للسي. عندنا زاد ايتيكال جذر المربع جوج زائد جذر المربع 6 زائد اي في الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع جوج، والزاد جوج كتساوي لنا الجذر المربع جوج زائد الجذر المربع 6 ناقص اي الجذر المربع 6 في الجذر المربع ناقص اي في الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع ديال جوج. من بعد قلنا سيدي اعتبروا لنا، قال لك اسيدي نعتبر الاعداد العقديه اللي هي نعتبر الاعداد العقديه ا بي و سي ار ديال كومبلكس نمبرز، يعني اعداد عقديه، بحيث ا هي الجذر المربع جوج زائد الجذر المربع ديال 6 زائد اي في الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع جوج، و بي كتساوي لنا 1 زائد اي الجذر المربع 3، و سي كتساوي لنا الجذر المربع ديال جوج زائد اي الجذر المربع جوج. دونك قال لك اسيدي غادي نحاولوا نبينوا ان واش عندنا بي سي بار كتساوي لنا ا، ومن بعد غادي نستنتجوا لنا واش ا سي كتساوي لنا 4 بي. وظن دونك عندنا سي، شنو هي السي؟ سي هي الجذر المربع جوج زائد ال الجذر المربع جوج. دونك هذا كتعني بان السي بار كتساوي لنا الجذر المربع ديال جوج ناقص ال الجذر المربع ديال جوج. دونك غادي نحسبوا بي سي بار. دونك بي سي بار هي 1 زائد ال الجذر المربع 3 في الجذر المربع جوج ناقص ال الجذر المربع ديال جوج. دونك غادي نحاولوا فقط نقوم بعمليه النشر. دونك انا بي سي بار اللي هي كتساوي لنا الجذر المربع ديال جوج اللي هي كتساوي لنا الجذر المربع ديال الجذر المربع ديال جوج زائد ولا ناقص اي في الجذر المربع ناقص اي الجذر المربع ديال جوج زائد اي الجذر المربع جوج الجذر المربع 3 ناقص اي وكاري الجذر المربع جوج في الجذر المربع ديال 3. ملي كتعطينا هذه وحنحاولوا بان كنعرفوا بان اي وكاري اللي هي كتساوي لنا ناقص 1. دونك غادي نعوضوا فيما كانت عندنا اي وكاري بناقص 1 اللي هي عطاتنا هذه. دونك اي وكاري ناقص 1 تولي لنا زائد الجذر المربع ديال 6. دونك بي سي هي الجذر المربع ديال جوج ناقص الجذر المربع جوج زائد الجذر المربع 6 زائد الجذر المربع ديال 6. دونك شنو كتعطينا هذه؟ بي سي بار. دونك غنحاولوا نجمعوا لي بحال بحال، عندي الجذر المربع جوج مع الجذر المربع ديال 6 زائد غنجمعو تاني هنايا عندي هنايا ال الجذر المربع 6 ناقص ال الجذر المربع جوج، غنعمل هنايا ب غتعطيني هي الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع جوج. دونك هي هذه بي سي بار. دونك خلينا بي سي بار هي هذه الجذر المربع جوج زائد الجذر المربع 6 زائد ال الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع جوج. شنو هي هذه؟ هذه هي العدد ا. دونك بان بي سي بار كتساوي لنا ا. دونك شنو غادي نستنتجو دابا؟ بان واش بان ا سي كتساوي لنا 4 بي، بما ان يقول لك استنتجها. دونك عندنا ديجا هنايا عندنا بي سي بار كتساوي لنا ا. دونك شنو غادي ندربو؟ غنضربو هنايا في السي باش غتولي لنا بي، واش نتاكدو باش ان بي سي سي بار كتساوي لنا ا سي. الا كانت بي سي سي بار كتساوي لنا الا كانت بي سي سي بار كتساوي لنا ا سي، بمعنى ان غادي تكون بي سي سي بار كتساوي لنا كذلك 4 بي. دونك غادي نحسبو بي سي سي بار. دونك قلنا بان كتساوي لنا ا سي اللي هي نعوضو فقط بالقيمه ديالها. بي سي سي بار اللي هي قلنا بي سي بار هي ا سي، و ا هي الجذر المربع 6 المربع جوج زائد اي في الجذر المربع 6 ناقص الجذر المربع جوج. دونك هذه هي سي بي سي بار اللي حسبناها.
مضروبة في السي اللي هي الجذر المربع جوج زائد اي الجذر المربع ديال جوج. فقط هنا غادي نقومو بعملية النشر كذلك. النشر هذه كلها غادي ننشروها. فاش غادي ننشروها غادي نحاولو أنه نجمعو الأعداد المتشابهة. الأعداد المتشابهة شنو غادي تعطيني؟ عندي نجمع جوج مع جوج، يعني جوج يعني بلاس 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 جوج غادي تكون هي هذه ناقص جوج اي او كاري تولي لي هي جوج، زائد جوج اي ناقص جوج اي، جوج اي ناقص جوج اي، زائد الجذر مربع جوج الجذر مربع جوج الجذر مربع ستة ناقص الجذر مربع جوج والجذر مربع ديال ستة، يعني عندي الجذر مربع جوج الجذر مربع ستة زائد زائد هي هذه عندي زائد الجذر مربع جوج ناقص الجذر مربع جوج والجذر مربع ديال ستة اللي هي هذه او كاري غنعوضوها بناقص واحد باش تعطيني ناقص الجذر مربع ستة والجذر مربع ديال جوج، زائد عندي هنايا اي الجذر مربع جوج الجذر مربع ديال ستة زائد اي الجذر مربع جوج والجذر مربع ستة اللي هي جوج اي الجذر مربع جوج الجذر مربع ستة. دونك شنو كتبقى لي؟ كتبقى لي هنايا ربعة، عندي جوج اي ناقص اي كتساوي صفر، هادي كتساوي صفر، دونك بقات لي هي انها ربعة زائد جوج اي الجذر مربع جوج والجذر مربع ديال ستة. دونك بي سي بار كتساوي ربعة زائد جوج اي الجذر مربع ديال 12 الجذر مربع جوج والجذر مربع ديال ستة هي ديال 12. علاش كتبتها ديال 12؟ ومن بعد خصني غادي نفككها على شكل العدد الجذر مربع ديال ربعة الجذر مربع ديال ثلاثة. دونك بي سي بار كتساوي لنا هي دونك ربعة زائد جوج اي الجذر مربع ثلاثة الجذر مربع ديال ربعة، والجذر مربع ديال ربعة هي جوج، ديك الشيء غنخرجها تولي لنا ربعة اي. دونك بي سي بار كتساوي لنا ربعة زائد ربعة اي الجذر مربع ديال ثلاثة. وكتلاحظوا بان هنايا عندي دونك ربعة عامل مشترك اللي غادي نعمل به. دونك بي سي بار كتساوي لنا ربعة مضروبة في واحد زائد اي الجذر مربع ثلاثة. هذا كتعني بان بي سي بار هذه هي واحد زائد الجذر مربع ثلاثة هي بي، دونك هذه ربعة. دونك عندنا بي سي بار كتساوي لنا ربعة بي. دونك عندنا وكما كنعرفوا بان بي سي بار هي اسي، دونك اسي كتساوي لنا ربعة بي. ونتمنى ان شاء الله التوفيق لجميع الطلبه ديال البكالوريا اللي ما ساعدوش الحظ انه يدوز في الدوره الاولى، نتمنى له انه يدوز في الدوره الاستدراكيه. وغادي نخلي ان التمرين الاخر هذا الشيء غنتوقف هنايا، وغادي نخلي التمرين ديال الاخر اللي هو كيفاش كتحول الاعداد العقديه للشكل المثلثي، لان هذا كان عندكم فيه شروحات يعني اكثر ان شاء الله، وغادي تفهموا مزيان كيفاش كندوزو من كيف نمثلوا كيف ما كان اي عدد عقدي الى العدد المثلثي. ونتمنى لكم التوفيق، ونتمنى ان اللي شاهد هذا الفيديو هذا يدير الاعجاب ديالو ويدير البارطاج ويدير الاشتراك للقناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.